السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. اليوم راح نحكي بصراحة وبكل وضوح ليش اكثر الناس تخسر فلوسها بالفوركس، ووين الغلط، وشنو الشي اللي لو عرفته ممكن يغير حياتك. خلي بالك وياي لان هاي الحلقة راح تفتح لك عيونك. اول غلطة هي الطمع. اغلب الناس من تدخل الفوركس تتخيل راح تصير مليونير باسبوع. يطب صفقة وحدة يربح 10 دولار، يقول بعد شوية ازيد ال lot واربح 100 دولار. بعدها يضرب السوق ضده ويخسر كل شي. الحل شنو؟ خلي هدفك منطقي. اذا ربحت 5% او 10% شهرية انت ملك التداول، بس ما تصير جشع لان السوق يعاقب الطماعين. ثانيا، قلة الفهم. التداول مو حظ. اكو ناس تدخل صفقات وهي ما تعرف شنو معنى الدعم او الترند، يشتري بس لان حس السوق راح يصعد. انت ما تتعامل مع يانصيب. الفوركس علم مو حظ. الحل شنو؟ لازم تتعلم التحليل الفني والاساسي، واذا تحب تتعلم من الصفر، قناتنا بالتليجرام انشر بيها كل الدروس والاستراتيجيات المجانية. الرابط موجود بالوصف، لا تفوت الفرصة. ثالثا، قنوات النصب. واحد يفتح قناة ينشر أرباح مزيفة ويقول لك ادخل عندي توصيات مدفوعة، وهو أساسا ما يعرف شنو يعني stop loss. نصيحة من أخوك، إذا تريد تعتمد على غيرك لازم تتأكد من مصداقيته، وإذا تريد تتعلم الصح تعلم بنفسك، واني موجود هنا أدعمك. لايك، تعليق واشتراك وفعل الجرس حتى توصلك كل حلقاتي. خلاصة الحلقة: لا تطمع، تعلم صح. لا تصدق أي واحد ينشر أرباح خرافية. التزم بإدارة راس المال، وشارك بقناتي بالتليجرام لأن كل شيء أنزله هناك قبل اليوتيوب وبشكل مفصل أكثر. قبل ما نختم حلقتنا، تعالوا شوية خلنا اشرح لكم شلون تمشي مع اتجاه السوق وتحقق أرباح عظيمة. مثل ما تلاحظون، هنا عندنا اتجاه هابط وهذا ترند. هنا عندنا هنا قمة وهنا قمة وهنا قمة وايضا هنا قمة. شلون راح ندخل صفقة هسه احنا مع الاتجاه؟ اول ما تصير عندنا قمة، اثنين، ثلاثة، نجي نرسم خط ترند مثل هذا. ولنفترض هسه السعر سوانا قمة وهبط، رجع سوانا قمة، رجع هبط، كسر هاي المنطقة هاي مال القاع. من يكسرها راح احنا نرسم ترند، ننتظر السعر يرجع يطخ بالخط هذا، يلامسنا الترند. من هنا من يلامسه نقدر ندخل صفقة بيع. نخلي stop نا وين؟ هنا شوية شوية فوق الخط هنا، وناخذ ربح. مثلا نخلي stop نا لنفترض 10 نقاط، نخلي هدفنا 20 او 30 نقطة. بس شوفوا لي الهبوط، من لامس الخط وين صار عندنا الهبوط. هنا السعر بلش يغير اتجاهه، كسر لنا الخط. من كسره معناته السعر راح يغير اتجاهه. كسره ورجع سوانا إعادة اختبار، وهم لامس هذا الخط نفسيته، لامس لنا هذا الخط ورجع صعد. احنا هنا ما نعرف السوق هسه لحد الان، ما عندنا تأكيد. من يصعد ويكسر لنا هاي القمة او يلامس لنا الخط هذا الترند مرة ثانية، مرة ثالثة، من يلامسه هنا هم نقدر ندخل صفقة شراء، ونخلي stop نا شوية جوا الخط او هنا جوا اخر قاع، وندخل صفقة شراء وناخذ ربح معين اللي هو هنا. شوفوا للصعود، بس شوفوا للصعود اللي سواه لنا. هنا السعر كسر لنا الخط هذا، وهم نقدر نجي ونرسم خط ترند من هذه المنطقة هيجي، وننتظر السعر مثل ما تشوفون. تمام، السعر هنا سوانا قمة، رجع هبط، كسر لنا هذا الخط، معناته راح يتغير الاتجاه. رجع سوالنا قمة ثانية، لامس الخط ورجع هبط. هنا احنا يلا نبلش نريد ندخل صفقتنا. من يلامسه مرة ثانية ندخل صفقة بيع، تمام. ندخل صفقة بيع، نخلي stop نا هنا، والهدف نخليه هنا لي جوا، تمام. وتقدرون تعتمدون على الترندات هيجي وتحققون ارباح حلوة، تمام شباب. اذا وصلت لهنا فانت مهتم، وهاي خطوة عظيمة. الفوركس مو صعب، بس يحتاج صبر وعلم وتوجيه صحيح، وانا هنا حتى اساعدك. لا تنسى تشترك بالقناة وتدوس ال like. رابط التليجرام بالوصف، دوس عليه وخلينا نتواصل هناك مباشر. تحياتي لكم، ونشوفكم بالحلقات الجاية إن شاء الله.